السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عرض جديد، شقتين مفتوحين على بعض، 3 غرف نوم، 2 حمام بالفرش والأجهزة الكهربائية على بعض، 8 عماير من البحر. دي واجهة العمارة من الخارج. الشارع عرضه 12 متر. شقة بموقع سكني ممتاز بقرية شاطئ النخيل الاسكندرية، المدينة التابعة للقوات المسلحة. ان شاء الله البيع بالكاش وبالتقسيط. ده المدخل الخاص بالعمارة. مدخل متسرمج بالكامل، معمول برخام والطوب الفرعوني. بسم الله ما شاء الله. دي الشقة من الداخل. ريسبشن 4 قطع، ساحة كبيرة، موجود فيه انتريه وسفرة، مساحة كبيرة، موجود تكييف والتلاجة، مطبخ امريكان من على الريسبشن. الشقة مكونة من 3 غرف نوم، 2 حمام، بسعر رخيص جدا. شقة مسجلة بيع عداد كهرباء خاص وعداد مية خاص، معلهاش اي مديونات او متأخرات، تصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري، بموقع سكني ممتاز. الطابق الرابع بحري، اسانسير شغال. دي البلكونة، بلكونة كبيرة بتطل على الشارع. شارع عرضه 12 متر. ده الشارع على بعد 2 دقيقتين مشي للبحر. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة على قناتنا الساعة 5 مساء. ده ريسبشن من زاوية أخرى. ريسبشن 4 قطع، ساحة كبيرة. يوجد بالقرية أمن وبوابات وحواجز أمواج وشواطئ خاصة وعامة وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي ونادي دانا بلازا وأسواق فتح الله التجارية ونقطة شرطة. ده المطبخ، مطبخ أمريكان من على الريسبشن، معمول بالطوب الفرعوني. دي الغرفة الأولى، غرفة مساحتها كبيرة، غرفة نوم كاملة مكيفة، شباك على الشارع. دي الغسالة. ده الحمام الأول، حمام متسرمج بالكامل، مساحة كبيرة. ده المطبخ من الداخل. ده ريسبشن مساحة كبيرة. ربنا يا رب يبارك لصاحب النصيب. ويوجد ايضا بالقرية جاد وكنتاكي وبيتزا كوين وحضرموت وسنترال والخطوط الارضي. ان شاء الله البيع بالكاش وبالتقسيط. دي الغرفة الثانية، غرفة مساحتها كبيرة، فيها تكييف وسرير، دورين ودولاب.
دي الغرفة التانية. الغرفة التالتة نفس المساحة ونفس التقسيمة، سريرين ودولاب وتكييف، تسريحة. ده الحمام الرئيسي للشقة، حمام متسرمج مساحة كبيرة، موجود سخان بالكهرباء في الكبير، موجود في الحمام خاص بالضيوف سخان بالكهرباء. يوجد لدينا شقق وشاليهات ورواق مساحات مختلفة وأسعار مختلفة للبيع بالكاش وبالتقسيط، ويسطى على 24 شهر بمقدم 40% تعاقد واستلام فوري في نفس اليوم. سعر الشقة بالتقسيط 590,000، مقدم 40% واستلام فوري على 24 شهر، والسعر قابل للتفاوض. سعر الشقة في الكاش 530,000 وقابل للتفاوض. ما تنسوش تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا الجرس عشان بننزل كل يوم عروض جديدة. وشكرا لحضراتكم. كان معكم حسن علاء، شاطئ النخيل، الإسكندرية.